باش نهضر لكم على ميديسين كما تفهمنا. Let's get started. انا je suis étudiante en deuxième année médecine de cas. Donc طلعت عامي الحمد لله نقرا في الجي في زيانية. Voilà. Le sujet de cette vidéo, en gros, je vais vous parler de ma première année, l'expérience تاعي, la première année تاعي كيفاش كانت, les erreurs اللي ما لازمش نديروهم, voilà à peu près des techniques, etc. Mais avant de commencer, نعطيكم رأيي على niveau تاع la difficulté تاع la médecine. ماشي تاع la médecine parce que مازال la médecine تاع la première année. La première année نمدلها 7 sur 10. Bien sûr, ماشي difficile à ce point ou ماشي facile. Vu que كاين بزاف ناس راهم حيشوفوا هاد لا فيديو اللي راهم كيما انا en deuxième année ولا en troisième, en quatrième, en cinquième, s'il vous plaît, إذا نسيت كشما عفسة ولا importante, s'il vous plaît, commentez. Oula, sunlight. La première étape, c'est l'organisation. عبالي بلي شفتوها partout, شفتوها في كاع لي فيديو, mais it's the key, l'organisation. Je répète, l'organisation. Sorry guys, بدلت بلاستي باسكو هنا راه يضرب بزاف الشمس. I'm glowing, I'm shining. Bref, نولو السوجي ديال. You're asking me, like, أنا كيفاش حنورغانيزي روحي؟ راكي تقولي l'organisation هي الصح وهي ذكي etc etc. Mais كيفاش نورغانيزي روحي؟ كيفاش تورغانيزي روحك؟ On va parler généralement على les modules اللي عندنا. Bon, première année عندنا à peu près 8 modules normalement. عندنا 8 modules. عندنا 6 modules يتعاود نقراوهم جوغ annuel. يعيطوا لهم لي 6 موديول انويل نقراوهم toute l'année. و لي 4 موديول اللي قعدوا هما en fait je vais dire 2 دوك تفهموا. لي 2 موديول اللي قعدوا ils sont semestriels. هاد لي 2 موديول par exemple زعما هنا عندنا 2 وهنا عندنا 2. هنا عندنا امبريو هيستو وهنا عندنا فيزيو اي اس اس اش يتبادلوا. زعما في اس 1 تقراو امبريو في الاس 2 تقراو هيستو اكسيتيرا. Je veux juste dire un truc قبل ما نبداو how we build our program. ما تدوش لي بروغرام تاع الناس, ماشي زعما تروحوا اليوتيوب تكتبوا بروغرام ولا هذوك اللي يبوبليو لي بروغرام ديالهم يقولوا لهم فواسي بون مليحه تشوفوا الناس كيفاش راهم يديروا لي بروغرام تاعهم تدو دي زيدي, مي ما تدوش البروغرام تاع الناس كيما راهو وديروه في روحكم. نو ça marche pas. Bon ça peut marcher mais ماشي في كاع لي كا باسكو كل واحد وحياته. باغ اكزومبل انا هي هذيك الطفله ما دير والو جوغ تحب تقرا برك, انا نو انا نحب طيب, نحب نخرج, نحب نصور, نحب عندي انستغرام. ديجا هذه ليغور الاولى انا با كوميتر. ما تدوش لي بروغرام تاع الناس, ديروا بروغرام ديالكم. how to build your program. alors هنا كاين دي زيتاب لازم نتبعوهم, لازم نعرفوهم بلوتو, لازم نحكموا ورقه وستيلو ونبداو نكتبوا. faut d'abord قبل ما نبداو كاع نديرو البروغرام faut d'abord choisir une méthode de travail. انا personnellement c'était la méthode ديالي في القرايه c'était lire, relire, peut-être encore une fois relire, puis comprendre, bien comprendre, ومن بعد apprendre l'essentiel. ماشي تجو directement تحفظوا باسكو ما كاش منها. بون كاين اللي يديروها مي je suis contre à 100%. وباش تفهموا لازم تقراو القرايه الذكي. فوالا دوكا لا ميثود بور ابروندر لي تروك باش تحفظوا كل واحد كيفاه. كاين اللي يحفظ بالكتيبه, كاين اللي يحفظ بالقرايه. انا بكري في الباك كنت نحفظ بالكتيبه. دوكا ما قدرتش باسكو بزاف لي موديول, شاك موديول راهو الله يبارك كبير, دونك تقعد تكتب باش تحفظ. جو سي با نتوما شوفوا, مي انا متولمني الاس ما كانش عندي لي كاي, ما كنتش نكتب. كاين صحاباتي اللي كانوا يكتبوا جوستوم على بها. ما نحب نهضر لكم جوست على روحي, انا حاب نقول لكم اون جينيرال باسكو كاين بزاف ناس كل واحد وشي والو. باغ اكزومبل انايا ما نكتبش, نشري لي بولي كوبي هذوك ونقراهم وندير سور لينيور اي تو وهذاك فيني. مي كاين دي زوتر اللي كانوا يكتبوا لو كور. ايتاب نيميرو 2 faut savoir le rythme de travail ديالنا اللي حنروحوا به. كاين الناس يقدروا يقراو بزاف في النهار ويستوعبوا, كاين الناس ما يقدروش.
اسكو راني في الجروب اللي يتحمل ويقدر يقرا بزاف في النهار، اسكو راني في الجروب اللي ما يقدرش يقرا بزاف في النهار. اون بلوس دي زور تاع القرايه تاع لافاك. ايتاب نيميرو 3، هاد العفايس اللي نهضر فيهم ديروهم قبل ما تبداو ديروا البروغرام تاعكم. شغل لازم تعرفوهم، هادو دي تروك لازم تكونوا تعرفوهم باش ديروا البروغرام. ليتاب نيميرو 3 سي دو كلاسي لي موديول من الاصعب للاسهل. كل واحد فيكم يعرف وين راه الموجود الصعيب بارابور ليه وين راه الموجود السهل. علاش؟ باسكو ومن بعد كي نديرو البروغرام تاعنا باغ اكزومبل رانا حنديرو 2 موديول باغ جور ولا 3 موديول باغ جور، ما راناش حنديرو زوج صعاب كيف سي امبوسيبل. نديرو واحد صعيب وزوج ساهلين، او بيان واحد صعيب واحد ساهل. فوكو ميم ان اكيليبر، ما نقدروش ميم الواحد يكون هارب في راسو ما يقدرش يدير زوج صعاب. ما تقدرش تخلع فينا، ما تقدرش ديك نكونوا عرفنا لا بروميير ايتاب اللي هي لا ميثود دو ترافاي ديالنا، كيفاش رانا حنقراو، كيفاش شنو هي لا ميثود اللي تساعدنا اكسيتيرا. كل واحد يعرفها على روحه من خلال التجربه تكونوا جربتوا في الباك ديجا. ومن بعد درنا كلاسينا لي موديول وعرفنا لو ريتم دو ترافاي ديالنا. دوكا اون فا باسي ا ليتاب سويفونت اللي هي pour chaque module شحال لازم نساعد في القرايه. par exemple je vais vous expliquer. On va prendre anatomie maintenant, on va prendre chimie maintenant. anatomie ou chimie ماشي كاع كيف chimie il suffit juste تعاودوا la série TD. bon مور ما تكونوا فهمتوا la leçon تعاودوا la série TD و بلي زيكزو بالك بلي زو ام دي اكسيتيرا تكونوا فهمتوا تكون شيمي في الجيب. مي اناتومي نو سي با ماشي كيف اناتومي لازم لها بوتيتر في النهار 2 اور، شيمي 1 اور تكفي. بهاد لي تروك كاع اللي قلتهم تقدروا ديروا بروغرام تحكموا لافاي ديالكم هاديه اللي قلت لكم تشبحوها اكسيتيرا ولا ما تشبحوهاش كيما حبيتوا. ديروا الاحد الاثنين الثلاثاء الايامات وديروا الوقت الفوق. انا غنبدل لي زونغل باسكو الشمس راهي غير تدنا. Maintenant qu'on a le programme ديالنا on va passer à l'étape suivante ولا كيفاش يقولوا القسم الثاني من الفيديو هذا الطويل الكبير اللي هو كل موديول كيفاش نريفيزيوه ولا لي تروك اللي جي ابري من العام اللي فات على كل موديول اللي لازم تعرفوهم. Let's go. Alors on va commencer par anatomie. علاش بديت بها باسكو سي مون موديول بريفيري نموت عليها و سي لا بلو ديفيسيل بوتيتر مي شغل الموديول اللي يخليك فريمون تحس روحك هارب. انا اناتومي تجيني ماشي تاع كتيبه، ماشي تاع زعما تكتب لا ديسكريبسيون تاع لوس اوسلون اكسيتيرا باينه هذه لازم تعرفوها. مي باش تعرفوها فاسيلمون لازم تعرفوا الشكل تاع هذاك العظمه، هذيك الشكل ديالها كيفاه جاي. لازم تفكروا على ديتاي في الديسان باسكو نهار ليكزامان ما كوش حتشفاو هذوك كاع النص اللي كتبتوه، راكو حتشفاو على التصويره. انا هكا ولا غندير في ليكزامان نغمض عيني ونبدا نتخيل في هذاك لوس، نتخيل في هذيك الكوتيير هنا اكسيتيرا ويجوني كاع في راسي. نتخيل اذا جايه ا غوش اذا جايه ا دغوات اكسيتيرا. دونك الشيما هو الصح في اناتومي. دوكا نهضر لكم على لي موديول اللي تاع الحساب بلوتو تاع الحساب كو الحفاظه، بيوفيزيك، بيوستات، شيمي فيها شو حفاظه مي بالكثر حساب شيمي. فوالا شيمي هادو ثلاثه لازم لهم دي زيكزارسيس، لازم لهم لي سيري تي دي، لازم تحلوا لي سيري تي دي لي زو ام دي. ما تكسروش راسكم في الحفاظه بزاف. كاين باغ كونطخ ولا نخليها للاخر تبعوا للاخر هادو في لي تكنيك. سيتولوجي ما نقولكمش حفاظه نو مي قرايه ريبيتيسيون. سيتولوجي لازم ديروا بزاف لي كوش، بروميير كوش دوزيام كوش تروزيام كوش اكسترا. تقعدوا غير تعاودوا باسكو حد نساو تعاودوا ديروا هذيك لا قريت عليها ديجا لا ريبيتيسيون اسباسي. تعاودوا ومن بعد تستناو بالك 3 جوغ، المره الاولى تعاودوا من بعد تعاودوها غدوه من داك
ومن بعد غدوه من داك تعاودوها تخلوها تنساوها سي بون تعاودوها لا سيمين بروشين. لازم تسباسيو بين لي ريبيتيسيون ديالكم، ما تقعدوش تعاودوا زعما قريتها اليوم نعاودها غدوه نعاودها غدوه نو ديجا ما يهموش حيت فيكم الوقت باسكو كاين بليزيور موديول ما كاش غير واحد. امبريو ايستو كيف امبريو الي بلو فاسيل على ايستو وماشي بزاف شارجي. باغ كونطخ ايستو الي غراف شارجي، هادي بوغ اس 2 نخلوها. ايستو بزاف شارجي، لازم تكونوا اجور، لازم تكونوا اجور في كلش. مي في هاد لي موديول اللي بزاف شارجي يكونوا اجور، سيو تكونوا اجور فيهم اكثر من الاخرين. باغ اكزومبل اناتومي، هيستولوجي، سيتولوجي، هادو هما. بيوشيمي بوتيتر. لي زوتر كيما قلت لكم سي لي تي دي، لي كيو سي ام، لي سيري اكسيتيرا. جيسبر كو فهمتوا لي فات. دوكا جو بونس كون بو باسي لي تكنيك. نهضروا على لي تكنيك في شاك موديول ولا لي تكنيك اون جينيرال، ونهضروا على لي زيرور اللي درتهم وما لازمش ديروهم نتوما. Maintenant on va parler de quelques techniques. جاب لي ربي راني حنصور شويه. Bon, faites pas attention la déco. Le chapitre اللي ما قبل الاخير تاع لا فيديو هو لي تكنيك ولا لي ميثود اللي يقدروا يعاونوكم. واذا نسيتكش معرفه بيان سور rappelez moi. Commençons. Technique numéro 1. Prendre des notes. Utiliser des post-it. Prendre l'essentiel من les cours. Donc le cours, vous allez prendre que l'essentiel. Vous allez prendre des notes, تكتبوهم في des post-it وتلصقوا. مش كو فيزي انايا باسكو ما كنتش نحب نلصق في الحيط وزعما هذيك لا فراز ولا باراغراف اللي ديتو منو لا نوت تكتبوا تكوليوها قدامو تلصقوها قدامو باش من بعد كي تكونوا تقراو لا نوت تشفاو عليها تري بيان. اوتيليزي لي بوست-it هما الصح في لا ميديسين. لي post-it médecine égale post-it. 2. La mnémotechnique. J'espère هكا تتنطق la mnémotechnique. La mnémotechnique par exemple عندنا حنا كيما شيمي عندنا le tableau périodique. Le tableau périodique vaut mieux l'apprendre باش يجيكم سهلين لي كيسيون اكسيتيرا. ماشي كاع لو تابلو بيريوديك عندكم حاجات لازم يتحفظوا لي فامي تاع لي زالكالان لي زالكالينوتيرو اكسيتيرا. هادو باش يجيكم سهلين تحفظوهم. واش ديروا تجمعوهم في كلمه، ماشي نتوما راكم حتجمعوهم ما تعيوش روحكم، روحوا للانترنت تلقاوهم واجدين. اون غرو هذه هي لا منيموتكنيك. حاجه واحده اخرى باش تشفاو على لو كور مليح ربطوه باحداث. باغ اكزومبل كيما في الباك تاريخ. فوالا في الباك في التاريخ كنت ندير في قصص هكا احداث نربطهم بهذوك الاحداث الاخرين باش نشفى على الاحداث باسكو ما تقدرش تشفوا على كاع الاحداث. دونك فوالا ربطوهم دي زيستوار دي ليو بلايس. 3 سي to set your goals. يعني تعرفوا وشنو هما الجولز تاعكم. مانيش نهضر على الجولز تاع حياتكم، نو جولز تاع القرايه، جولز اوف ستاديز. لازم تعرفوا شاك موديول وشنو هما لي كور اللي فيه باش تقدروا ديروا بروغرام مليح. هسه حاجه نسيت نقولها، زعما ها البروغرام تاعكم مكتوب هنا عندنا اليامات وهنا عندنا الوقت. هنا زعما راكم كاتبين اناتومي معاها شيمي معاها ان اوتر موديول. حنا نديرو اناتومي شيمي، اناتومي اي شيمي درناهم كيف ما تكتبوش غير اناتومي شيمي وتخلوا روحكم هكاك. نو كتبوا واش راكم ديروا في اناتومي. باغ اكزومبل اليوم اناتومي ندير اوستيو، في شيمي اليوم ندير دي زيكزارسيس. لازم تعرفوا واش راكم ديروا باش وكتبوهم بيان سور باش من بعد ما تتلفلكمش، ما تنساوش واش درتوا واش ما درتوش باسكو سا اريف كي يكونوا كاينين بزاف عفايس راكم تنساو بزاف. تكتبوا هنا اوستيو هنا اكزارسيس اكسيتيرا اكسيتيرا وهكا تعرفوا الجولز اللي درتوهم من قبل ديروا قدامهم تشيك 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 سمعتناهم كاع ما نسينا والو. 4 faut mettre des pauses بين chaque module و module 15 مينوت حتى 30 مينوت كيما حبيتو، مي ما تطولوش بزاف باش ما يروح لكمش المود تاع القرايه. 5 سي دو بريباري قبل ما تبداو تريفيزيو لازم فو بريباري كلش في لا طابل. ماشي زعما راني قاعده راني جبت البوليكوبي ديالي
نسيت ما جبت قلم، نروح نجيب قلم من بعد نعاود نولي نسيت ما جبتش هذه اكسيتيرا، ونروح ونقدر كي نروح نلقى مغريات كثيره، نلقى ناس يقصروا نلقى ماكله، نلقى مانيش نقول ما تاكلوش، جوستومون جيبوا ماكلتكم حطوها قدامكم وما تحطوش بزاف عفايس في الطابله. سي فري كاين اللي يحب هكا يشوف الخرده قدامه، هكا يشوف لي كاين ترامين من باش تجيه القرايه، مي فو ميو تخلوا غير الحاجات اللي تسحقوهم باش ما تتشوشوش، تقعدوا كونسونطري مع البوليكوبي ديالكم. فوالا. 6. Si vous ne comprenez pas عفسه demandez de l'aide. ما تقعدوش تخسروا فيها ومن بعد تقولوا غدوه غير غدوه معليش دوك من بعد نفهمها. نو، demandez de l'aide soit à vos camarades soit à vos profs. Pour cela راني لاحقه للست اللي هي ne pas laisser les QCM ou les EMD ou les exercices للاخر. ما تخلوش انايا هذه سي اون ايرور اللي كنت نديرها، كنت نخلي لي QCM للاخر ودي فوا ما يكفينيش ما الوقت نديرهم. نو، تبداو بلي QCM ايبا تبداو تحكموا لي QCM، زعما قريتوا شويه لو كور راكو عارفين لو كور على واش يهضر، احكموا لي QCM، شوفوا على واش يطيحوا لي QCM باسكو ماهوش حيطيح كاع الكور، سي امبوسيبل. وهاد ليدي تاني راهي حتخليكم تدوا لي نوت، تعرفوا ليسونسيال وتعرفوا لي نوت اللي لازم تديوهم. اوسي essayez d'étudier seul في الاول، زعما كي ديروا الكور الاول سيو تقراو وحدكم، شغل ماشي ديريكت تروحوا تقراو مع صحابكم، سيو اقراو وحدكم باش تعرفوا واش ما فهمتوش، باش تعرفوا واش جاكم صعيب، اذا جاكم صعيب باش تعرفوا لو نيفو ديالكم. فوالا دونك essayez d'étudier وحدكم قبل ومن بعد étudier en groupe اذا جاتكم صعيبه. Also ne combattez pas la fatigue. إذا vous êtes fatigué حبسوا، prenez une pause. ما تقولوش معليش نشرب قهوه. نو، اذا راكو عيانين رقدوا، prenez une pause normal باسكو من بعد هذاك ليكسي تاع المعلومات اللي راكو حتزيدوهم ولا فاتيك كوم سي ما درتو والو، برك تعيوا روحكم برك. Voilà, à la fin essayez de rester positif, essayez de ne pas stresser parce que الواحد كي يكون un jour normal حاجه ما تخلو. essayez de fréquenter الناس qui sont positifs. ثاني ne fréquentez pas الناس اللي يقولوا لكم ما تقدروش وما نقدرش ومانيش حنلحقوا نو ما كاش، تلحقوا نورمال، اقراو جيبوا سي سا، هذه هي. عرفوا برك تقراو et puis mangez bien, faites du sport, sortez avec vos amis, faites ce que vous voulez. ما كاش منها دوك يقولك يدير ميديسين يقرا بزاف. وي بيان سور on va sacrifier nos vies mais ماشي بهذاك المعنى تاع سي بون ما يوليش عندنا حياه، جوغ لازم نقراو برك حنا نقراو. ما كاش كاع منها نورمال، حنا عباد كيما كاع الناس. وانا بيرسونيلمون ما نبانش من اصلا ميديسين، نبان ميديسين انا ما نبانش. I feel like I forgot something بصح ما عرفتش شنو هو ومانيش حتفكروا دوكا. So the questions مانيش حريبوندي عليهم اليوم، خلوهم لي في لي كومونتير ولا في كيما حبيتوا. جيسبر كو استفدتوا من هاد المعلومات اللي قلتهم، واذا نسيت كش ما عرفت فكروني نعاود نهضر عليها في لا بارتي 2. اي فوالا fighting. I love you.